السلام عليكم. كنا شفنا البارح الاداء البطولي الكبير ديال الوداد الرياضي ضد المانشستر سيتي باش تخرج بجوج زيرو، وباش تلعب كرة وتدافع وتستغل ممرات وتزعم وتضيع اهداف اللي بقليل من الحظ وقليل من التركيز كنتي غادي على الاقل كنتي غتعادل معهم. ف باقي عندهم امل، باقي اللقاء الجاي ديال جيفونتوس وباقي ديال العين الاماراتي، لما لا يدوزوا لدور ما بعد المجموعات. ولكن بعض الامور انا اللي برزطاتني في الوداد، وهي واحد كاين شي لعابه اللي هما تقال بزاف في المنظومه ديال الوداد. فابرز لاعبا اللي صراحه تنتفرج وانتقدته كثير واسمح لي ولكن يستاهل انتقاد في نظري، نور الدين امرابط. انا ما فهمتش، تيشد الكره تيبقى متقلها، واش تيبقى متقلها وتيقلب على غير يحتك باللاعبين ديال السيتي؟ واش خوفي منهم؟ واش احترام زائد منهم؟ ولا انه تفكر باش يبان قدامهم؟ راه انت سي نور الدين راه بنتي لعبتي كاس العالم، لعبتي تبارك الله في واحد النيفو اللي هو كبير. دابا راه عندك فرصه باش تبان مع الوداد وباش تكون من المساهمين في انجاز ديال فريق ديال بلادك، فريق عريق. صراحه انا ما فهمتش داك اللعب اللي دار البارح. لاعب اخر عبد المنعم بوطويل، انا ما فهمتش حتى هو كذلك، لولا الاستماته ديال اللاعب الهولندي بات وكذلك اللاعب اللاعب اخر البرازيلي اللي جابوهم الوداد بجوج، فكانت فكان اللقاء يقدر يخرج بكثر من 2-0 لولا تدخل والمقاومه ديال هاد جوج لعابه هادو وكذلك ديال بن عبيد اللي انا تنحييه في هذا الفيديو هذا، رغم هذاك الخطا ولا ديك الهفوه اللي دار بانه كان خاصو يشد الكره، ولكن انا ما فهمتش كيفاش. واش كان تيفكر يدفعها لشي لاعب حداه، او انه كان باغي يحيدها؟ ولكن كما تيقولوا اللي عطى الله عطاه، الهدف تسجل. ولكن نتمنى انه ما يعاودش نفس الخطا ويستافد من الخطا اللي دار، كما ان يستافد بوطويل من الخطا اللي دار، ويستافد كذلك نور الدين امرابط، باش تكون منظومه متكامله ونزيروا جيفونتوس في اللقاء المقبل ان شاء الله الرحمن الرحيم، وكذلك نخرجوا مع العين بنتيجه اللي هي مزيانه، حيث العين تيبان ليا فريق، رغم ان جيفونتوس فريق كبير، ولكن تيبانوا ليا ممكن ان الوداد يربحوهم. ما بغيتش في الاول نهضر على واحد العنصر اللي كان السبب الرئيسي في هذاك التطور وهذاك وهذاك الديماراج وهذيك الخطه وهذيك وهذيك المرتدات اللي سد الوداد، اللي هو امين بن هاشم. صراحه امين بن هاشم كان يكون مده هذه مع الوداد ويبان معهم، او بالاحرى يكون قبل، وليكن في هذاك التعيين ديال مكوينه كان يتعين بن هاشم، لان صراحه مدرب قارع غوارديولا لعب ضده بواحد الاستماته ما بانش انه خايف منه. كذلك كاين الاحترام متبادل، وهذا الشيء بان من بعد في التصريحات ديال المدربين، ولكن الخوف ما كانش. انا في نظري بن هاشم اعتبر ان تيدرب فريق كبير، فخاصو يقارع النادي الاخر اللي ضده، ولو ان النادي الاخر من اكبر الفرق واحسنهم في العالم، ولكن حتى الوداد راه من احسن الفرق في افريقيا. قارعوا لعب ضده كما ذكرت باستماته كبيره، كونت بين على انه ما خايفش، وتا اللعابه تحمسوا معاه، وبالاخص
لورش اللي صراحه عجبني بزاف، وبالاخص في واحد اللقطه دارها فاش شد الكره من وسط الميدان وشاف الحارس إيدرسون خارج شويه، لولا يعني لا يعني سوء الحظ راه كانت غتكون في المرمى، وكانت غتكون واحد دافع كبير الوداد على انهم يسجلوا هدف. على العموم الوداد لعبات لقاء مزيان، بينوا على القوه وعلى التطور ديال الكره الوطنيه، ولعبوا ضد السيتي بشكل رائع. دوز حيت ما بغيتش نهضر غير على الوداد في هذا الفيديو هذا، ولكن بغيت نهضر حتى على اللاعبين المغاربه اللي بانوا وبرزوا في هذا الكاس هذه، وهنا تنقصد ياسين بونو الحارس الودادي اللي صراحه البارح ضد ريال مدريد بان ضدهم كبير، بان ضدهم حارس كما تنقولوا بالعربيه ديالنا حارس مغوار. بين على الصلابه والقوه ديال الحارس المغربي، وبرهن على انه هو المحمدي بلاصتهم لا تناقش في الفريق الوطني صراحه. لاعب اخر ابراهيم دياز لأنه تنظن دخل في الشوط الثاني، ولولا الصلابه والقوه ولا يعني وداك التصديات ديال ياسين بونو كان غيسجل على هذا الاخير هذا. وتنتمنوا ليه التوفيق في الماتش الجاي، كما تنتمنوا التوفيق لياسين بونو وكذلك الوداد الرياضي، وان شاء الله الرحمن الرحيم نشوفوا هاد العناصر الوطنيه كاملين، لا ديال الوداد لا ديال يعني لا ديال الهلال لا ديال الريال، ويسمح لي شي لاعب مغربي الا كان مشارك، ولكن انا اللي بالي بين مزيان بونو وابراهيم دياز، بالتوفيق لهاد اللاعبين هادو والوداد الرياضي بالاخص في هذا الكاس هذه، ويمشي بعيد فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم. وشكرا.